أسألك. طيب هذه نقطة قالها الآن. تفضل. طيب كيف تستطيع أن تقنعنا بأنه هذا النظام كما يقول لك، أنا أريد أن أنقل هذا النظام الذي يقتل الشعب السوري من درعا حتى إدلب، قبل قليل مجزرة في إدلب قبل قليل، ماشي؟ كيف تريد أن تقنعنا بأن هذا النظام الذي قتل آلاف السوريين وسجن مئات الآلاف من السوريين وذبح وسوى إنه يريد أن يدافع عن الشعب الفلسطيني؟ أليس الأقربون أولى بالمعروف؟ كيف بدك تقنعني أنه هذا النظام الذي يذبح شعبه بدافع عن فلسطين؟ جاوب لي. بس سيد شريف، أنا عاوز تجلي هذه النقطة للمواطن العربي اللي عم يشوفنا الآن، إنه كيف نصدق. أنا بدي أعطيك، وصلني من أحد المشاركين سيدة في حماة يوميا تمر على الدبابات السورية المرابطة في حماة وتقول لهم شلوم شلوم كل يوم. دقيقة يا أخي، دقيقة، تقول لهم شلوم شلوم، ماشي؟ تمر شلوم. بعدين بعد كم يوم مسكها الجندي السوري، قال ليش عم تقولي لنا شلوم؟ قالت له ليش يا خالتي مش هون فلسطين؟ طيب بدي أسألك هل خاض، أليست أكبر معركة خاضها الجيش السوري بتاريخه داخل ضد الشعب السوري؟ طيب انت دباباتك أليست منتشرة من درعا حتى إدلب؟ ولا أنا خاف من ذلك. المازوت ليش مقطوع بسوريا؟ بسألك ليش مقطوع المازوت؟ ليش؟ لأنه الدبابات اللي تسحق الشعب السوري. لا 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 أنا بسألك يا أخي، أنا أسألك من حيث طيب هل تستطيع أن تنكر؟ الكل يقول الآن فلسطين ستتحرر عندما يتحرر الشعب السوري من طغيان النظام. دقيقة، عندما يتحرر الشعب المصري من الطغيان، عندما يتحرر الشعب الليبي من الطغيان. بس أنا بدي أسألك، أنت هل تستطيع أن تنكر صدام حسين عندما غزا الكويت وخرب اللي خربوه قال كله من أجل فلسطين؟ ماشي. أخونا عمار القذافي ماشي كل عمره بالقضية الفلسطينية والقضية الفلسطينية، وهو الذي وضع الفلسطينيين رماهم بالصحراء. سوريا ولبنان يا سيدي، دقيقة هو رماهم بالصحراء. بس دقيقة. والشيء الآخر عندما وجد القذافي، يا أخي دقيقة، عندما وجد القذافي نفسه في ورطة هو وابنه قال لإسرائيل يا إسرائيل إذا سقط القذافي فسيتهدد أمنك. أنتم في سوريا مثل رامي مخلوف تماما. كيف ترد على هذا؟ أنتم بسوريا لماذا لم ترسلوا الشعب الفلسطيني إلى حدود الجولان إلا عندما كنتوا في ورطة؟ ليش قال رامي مخلوف هذا الكلام؟ رد عليه. إذا الفلسطينيين، الكثير من الفلسطينيين وليس كلهم، باعوا قضيتهم، طيب أنت ليش؟ بعدين أنا بدي أسألك، إلى متى نحن نربط سوريا ونربط مصر ونربط ليبيا ونربط تونس بفلسطين؟ يا أخي حلوا عن فلسطين. دقيقة. طيب يا سيدي، نحن التنمية في بلادنا ذبحوها بسبب فلسطين. ماشي؟ كله بسبب فلسطين. لا حققنا تنمية ولا حققنا تنمية ولا بس دقيقة يا أخي، ولا عملنا ولا حققنا شيء ولا عملنا فلسطين. شغلي ثاني بس دقيقة، بقول لك يا أخي بلدي أولا، أنا عاوز بلدي أولا، خليها فلسطين لحق. شغلي الثاني، بس آخر وحدة إنه أنا بلدي أولا. بقول لك الفلسطيني، حتى عن الفلسطيني، بعض الفلسطينيين يقول عن أنفسهم نحن الفلسطينيين في الداخل حجارة وفي الخارج تجارة. ماشي. يا إما تضحكوا علينا وتدعونا بفلسطين، بدنا نعيش نحن. أول شيء 67 أول امبارح لما بلشت الثورة. بس دقيقة، وأنتوا بسوريا البعض يتهمكم أوكي والبعض وعندما عملتوا علاقات كويسة مع تركيا شطبتوا لواء اسكندرون من خارطة سوريا. ليش حرام عليكم؟ خليني اسمعني. تحدث سيد شريف شحاتي وهذا ليس سؤالي، إنه أنت النظام السوري بيقدم نفسه كما لو إنه هو يعني لا، البعض يصور النظام وهو واقف على جماجم شعبه ويدافع عن فلسطين. كيف نصدق هذا؟ الشيء الآخر، هناك قصيدة مشهورة لأحمد فؤاد نجم، ألو ألو يا همبكة لا صوت يعلو فوق صوت المعركة، هرشت مخي، هي فين المعركة اللي بتضحكوا علينا فيها من 40 سنة؟ ماشي. جاوب تفضل. كيف ترد يا زلمه؟ يعني هن مزعوجين، ما هيك اللي عم يعملوا ابو مازن. يا سيد صالح بدي اسال الاخر، هل تستطيع ان تنكر ان كل مشاكل سوريا ستتوقف وسيعاد تأهيل النظام فيما لو تخلى عن فلسطين؟ هذا الجميع يعرفه. هل تستطيع؟ بتليفون. يا أخي التاريخ جميعكم مع هذا النظام إلى مزبلة التاريخ. نشكر ضيوفنا السيد صالح المشنوق والسيد شريف شحاتة. نلتقي مساء الثلاثاء المقبل، فحتى ذاك الحين وفيصل القاسم يحييكم من الدوحة. إلى اللقاء.